من ألمانيا وفي ميونخ بالتحديد عقدنا صفقة شراء 100 طائرة كهربائية من شركة ليليوم الألمانية، اللي حنشوف مستقبلاً حجوزات ربما تكون من نيويورك إلى برج الساعة في مكة المكرمة. ديستنيشن جديد، موقع جديد، من القاهرة إلى سانت ريجس في البحر الأحمر، من أبو ظبي إلى القدية. تطبيقات كثيرة تربط المملكة ومناطقها ومدنها وأماكنها.